يا نهار ابيض، ايه دي؟ يا لهوي، ولا تعالى شيل معايا، يلا ولا وافتح الباب بسرعه. هو انا ازاي قوي وشايلها لوحدي كده؟ يلا بينا. انت بتعمل ايه؟ استنى ثانيه وجاي. ايه صوت الصريخ ده؟ اوعى اوعى بس اوعى. بس بس. الله، ايه ده؟ في حاجات كتير هنا. في ايه؟ استنى. يلا جاي لك، يلا بسرعه يلا. ارزع. ده جاي لي جاي لي. ده انا هحطك. مش قادر. انت مبسوط ليه يا ابني؟ شغل مايك جوه اللعبه، وقف على الباب وصوت. بس صوت. انا عايزك تصوت. انا شايل واحده هتكسبنا الجيم، يلا. يختي. ايه جالك؟ جالي ده هينفخنا كلنا. ده تراس من قدام. اه ايه يا اسطى؟ انا قلت من ايه؟ ما في ايه؟ ما ايه حصل؟ الصوت ده جاي يا باشا، انت ما انتش سامع ولا ايه؟ هو انا سامع، عشان كده انا جيت جري اصلا. ايوه يعني جه ولا لا؟ ايه صوت الصريخ ده؟ اوعى بس بس بس. ما تجيب بوس. الله، ايه ده؟ في حاجات كتير هنا. في ايه؟ استنى. يلا جاي لك، يلا بسرعه يلا. ارزع. ده جاي لي. اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ اهرب من تحت عقب الباب؟ مش هيجي على مقاسي. يا نهار اسود ومنيل. بسرعه. خد. برضه انت تاني؟ انت عجبتك راسي يا اسطى؟ يا سافر يا ليلى، ده تعالى لي. تعالى لي. تعال، انت بتحب خد. الاكل انت، تعالى. انا بحب اقطع. خد. ده انا يلا ده انا هحطك.